رجعنا لابو حنا، ابو حنا مثل العادة وجع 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 وجع. فابو حنا هالمرة وجع شو من ضرسه، راح عند حكيم الاسنان. بس محتال. شو الاحتيال اللي عمله على الحكيم الاسنان؟ خلينا نحضر سوا. يلا يلا هلا بشوف لك ال file. ايه خليك معي دقيقتين. شو قلت لي اسمه؟ ايه طيب okay. ايه بين عندي. okay. وجع وجع. فوت يا باي، فوت فوت. وجع. فوت يا باي، فوت. درسي درسي وجع. طيب برجع بحكيك. طيب okay. بعد وجع وجع. لا حط واجبي وريحنا. وجع وجع. تفضلوا. درسي عن يوجعني. سلامة درسك. ما خلينا ننام الليل بنوب. اخذين موعد؟ اخذ موعد يا باي. انا ابو حنو، انا موعد. رؤيا رؤيا باي. اول مرة بتجوا لعنا؟ نعم اول مرة. لكن انا بدي اعبي له file. شو عند file علينا يعني؟ شو ال file؟ شي منيح او مانو منيح؟ منيح منيح يا باي منيح. تفضلوا معي. ايه لوين؟ لجوا لعند على ال clinic. روح اقعد هونيك انت. يا باي كيف بدك لوحدك؟ هايك تقعد هايك وبتنطرني هون. يا باي درسك مين يوجعك؟ درسي ما بدرسك، اقعد هونيك. عم عم اذا بدك في فوت معك ابنك مش مشكلة. تزعوني مني انا؟ يا باي عايب عايب الحق، خليني رافقك يا باي. يا باي اقعد هونيك، لا تنيدني بقى، لا تجيكي، اقعد هونيك. على راسي يا باي، على راسي. على الكرسي ما على راسك. حاضر يا باي حاضر. روحي لشوف. تفضل. وجع وجع. خلص ما بقى تفضل اقعد هون لشوف. ما هو شغل يا عم طول بالك، شو بيك بعد ما بلشت لك بشيء؟ عم بقلبي ما بدي. بعد ما بلشت بربع الشغل. قصار يا بي، قصار يا بي. بي ما بدي، اني ما بدي اشتغل. ليش ايش في؟ ما هو ذكي. ايش عارفك انه ذكية؟ انا بعرف ما هو ذكية. بيك كثير بناء خيي. حكيمي حقك علي، والله حقك علي. لك روح حاج تستعذر منا، قتلت لنا روسنا من وروك، كل العولة مستوطيت لنا حايتنا. والله العظيم عيب عليك يا بي. روح. عيب عليك ما يا بقى بي. ترجع لعندي عم سمعت؟ شو هالشعب هيدا؟ لا والله بعد عندي زبون جاي بدي خلصه وارجع فل. وجع وجع. قرب يا باي قرب. هذا ابو حنا. وجع. هذا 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 سلمت قلبك يا باي. هذا ابو حنا. باي ما قلبي، قلت لك درسي. قرب قرب يا باي قرب. هذا ابو حنا. وجع. مرحبا حكيم. وجع يا دكتور. عود يا باي عود. درسي. عود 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 يا باي عود عود. اكيد درسك الجاي يعني اجرك. مرحبا حكيم. وجع. كيفك حكيم؟ الله وكيلك ما خلانا ننام الليل بنوم. انا كنت فالت اليوم، ما فيه بقى حكيم. انا لو عارف هيدي العنزة اللي برا انه انت ابو حنا جاي انا كنت قفلت العيادة. وجع وجع. بس بدك تنوجع كثير هلا. ما شوف بالاول ايش بو؟ خي ليك قرب شوي، انت مش كل مدة عم ابو حنا خلص ليك روح هونيك، ليك في هونيك معجون العب فيها. خيي مش انت كل مدة بيك بتاخده عند الحكيم وكذا وتعبان وتعبان؟ رجال كبير يا حكيم. طب ليك ليش ما بتقتله خلص؟ يا حكيم استغفر الله يا حكيم، ايش الحاكي؟ يا اخي اقتله وخلص منه، خلص ما يعذبك. يا حكيم هذا باي؟ يي لك الحاكي لا. طب هذا بايك انا ايش خصني يا خيي؟ ما انت عم تعذبنا فيه. لا انا ابو حنا تفضل. انا بربك وجع. ايه وجع يلا. وجع وجع. تفضل يا ابو حنا. تفضل يا باي تفضل. ايه القرب بده يضل هون؟ مين هيدا؟ ايه خلص خليه هون، خليك هون. انا بفوت مطرح غير ما ياخذوه معي. ايه ده؟ ايه ده ساندي؟ ايه ما في خلص رح يضل هون. تفضل. لا خليك هون. تفضل يا ابو حنا. وجع وجع وجع. يلا يلا اطلع. شو هيدا هلا انا بدي اقعد هون؟ لك يا خيي ايه اطلع، شو اخذك على مدينة الملاهي؟ كيف بيركبوا علي شوكل؟ ها؟ كيف بيركبوا علي شوكل هيدا؟ هذا بتركض ويلا بتسحب. اطلع. والله ايامك يا ابو حنا. لايك يا دكتور. شفت؟ على الاوتوماتيك عن اطلاع. اوعى توقع يا باي. ايش بدي اوقع؟ ملقط. هيدا حكيم. يلا يا ابو حق. دكتور. ها طلعني. لا يا ابو حنا، الراس لفوق رجال لتحت. ايه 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 ايه. ايه زبطت هيك. يلا بس بدي ارجع لك اياها شوي. لا لا. يلا. دكتور، دكتور. يا بي اترك الحكيم يشتغل. ايه هاي على اوتوماتيك. يلا. وحنا بدو سولف. يلا خي يلا. يا بي عيب هالحكي، اترك الحكيم يشوف. يا بي يعني اللي ساوس. يا بي هو بيعرف. خلص. العيش. هذا العيش يا دكتور. بتصدق ما بعرف. لا لا يقوم يفقع فينا. يلا. يا بي عيب هالحكي. يلا ابو حنا. تحت معك ابو حنا. عم افتح. تحت معك ابو حنا. عم افتح. ابو حنا فتحت معك يا خيي. قل شو بدك تعمل عم. يا ابو حنا فتحت معك يا زلمة. عم افتح. عش بدك تعمل عم؟ يا بي كيف بده يشتغل الحكيم اذا ما فتحش تمك؟ بدي اعمل لك ابرة بنج. ابرة ايش؟ بنج. بنج؟ لك يا ابو حنا اذا ما عملت لك هيدي الابره رح تموت من الوجع. ايه يعني البنج شيء منيح او ماني منيح؟ لا منيح منيح، ابرة بنج هيدي بعمل لك اياها هون بالضرس بطل توجع. ليش انا بوجع؟ لك اذا يا ابو حنا اذا ما عملناها، روق يا ابني انا عم بشتغل، يا ابو حنا اذا ما عملناها هيدي رح تموت من الوجع. ما بموت. رح تموت من الوجع. ما بموت وما بوجع. ما بدك اعمل لك الابره؟ لا بدي العيش الابري ابو حنا. لا يا ابو حنا لا بدنا عم نعمل لك اياها. يلا. لا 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 ما بدي ابري بناو. يا بي ايش الحكي هذا عم تحكي؟ وضع الدرس وقيم وخلصنا الساهل. ولك بتموت من الوجع يا ابو حنا. ابو حنا ما بيوجع. يا بي بدي اقطع لك ضرسك الحكيم بتموت وجع. حنا ست بوزك. ما بوجع. بتحط شرط؟ حط شرط. من ايش لايش؟ انا اللي بدي احط الشرط. من ايش لايش؟ إذا قلت آخ ايه؟ بتعمل لي الإبري وبتاخذ أجرتك الدبل، وإذا ما قلت آخ بتشلي درسي وما بدفع ولا ليرة. موافق. وأنا موافق. يا حكيم اترك علي يا حكيم. عود. شد يا حنو. موافق. هلا شوف وين البنسة؟ قوم ابو حنا، حنا قوم ساعدني شوي. يا بي اكيد بدك تقبعه بلا بنج. خليك هديه شوية. يا بي مو موجوع. مش عم يوجع يا زلمة. لا لا مش موجوع؟ لا لا بده يعملنا مشكلة. شيلو روح. شلنا الضرس موجع. هلا شلتوا لي الضرس؟ اكيد شلت الضرس حكيم. شلته يا خيي هالقد؟ يا بي مو موجوع. لا يا بي ماني موجوع ولا كركرني. شو بدك ربحنا الشرط؟ ايه ما بدي شيء. ربح الشرط هلا؟ ايه ايه خلص تسلم. والله يا بي ما ممنونك يا دكتور، انت لازم تعمل مسرح كوميدي ما هو دكتور، فقعتني من الضحك. روح قلت لك حكيم ما هو ذكي، ما هو ذكي. يا بي اكيد قطع ضرسك. يا بي ولا بعته بس ما هو ذكي الدكتور قلت له. عمي انا والله ما عملت له ابرة بنج. كيفك انت؟ لك منيحة، كيفك انت يا حكيم؟ 3:30 بسكر، بفوت لعندي زبون جاي هو بيو والحالي هو بيو بده يقبع ضرسه. قعدته على الكرسي وبلشت بدي اشتغل له، جيت بدي اعمل له ابرة بنج. قال لي لا ما تعمل لي ابرة بنج، وبدي اسحب ضرس العقل يعني. قال لا يا عم بتموت وجع. ما بموت وجع، انا عم بمزح. قلت له بتشارط؟ قال لي ايه بشارط. بركي خاف. لا قال لي بشارط، اذا انوجعت بدفع لك ال double، بده يدفع لي ال double، واذا ما انوجع بيروح شو اسمه شو اسمه ال patient هاي يعني بفل. قلت له ايه. وحياتك انا شد وهو يضحك، انا شد وهو يضحك، قبعت الضرس ماشي هيك. هو تقول لي كيف شكله جاي من الجبل دقن بيضة. دقيقة شوي، اي ساعة قلت لي اجى لعندك؟ شي 3:30. ابو حنا هو معه هيك ابنه هيك ناصح شوي حنا؟ ايه جايين من الضيعة هيدول. مزبوط. ما اجى لعندي على اساس بده يقبع ضرسه عندي. ايه فوتته على ال clinique، حكيت انا وياه، قعدته على الشاز، عملت له ابرة البنج، قام صار يجن علي، سبل لي وحمل حاله وفال. عملتي له ابرة بنج انت؟ ايه. وراح لعندي؟ ما انا تفاجأت ليه ما قبع سنة عندي، ترى راح قبعه عندك. سحر دفع لك شيء هو؟ لا ما دفع لي شيء. وانا ما دفع لي. سحر تحكم. نحن بنقعد كل السنة وكل السنين نتعلم دخلك وشهادات، لازم تكون ذكي وما ذكي. ابو حنا ضحك علينا، عمل عندك ابرة البنج.